أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. الله أكبر. اللهم صل وسلم بارك الله فيك. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله أكبر. بارك الله في صوتك. اللهم صل وسلم. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ما شاء الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. ما شاء الله. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير
ما شاء الله. اللهم صل وسلم بارك الله في صوتك. बहुत खूब भाई साहब. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. الله أكبر. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله. الله أكبر. اللهم صل وسلم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله. اللهم صل وسلم. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. بارك الله. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ।